واحد النهار واحد السيد غادي يصلي الفجر، ساكن في واحد الدار، هذيك الدار فيها السفلي و deux étages، اي ثلاثة السكنات. هذاك الراجل اللي غادي يصلي الفجر ساكن في الطابق الثالث، وواحد الراجل ساكن في الطابق الثاني مع ولادو، وواحد ساكن في الطابق السفلي، اي دار فيها ثلاثة ديال السكان. هذاك الراجل مولف يصلي الفجر وغادي يصلي الفجر مع الصباح، وكان الصيف وهابط، هو يلقى جارو اللي تحت منه في الطابق الثاني طايح على راسو هك، طايح في الدروج والدم تيسيل هنا من راسو، وعنده واحد الضربة في جبهته، عنده ضربه في جبهته، الدم على وجهه، عنده ضربه من هنا، طايح فوق الدروج. هذيك الضربة اللي مضروب هنا، اذا اللي ضربو كان قدامه، اللي ضربو كان قدامه، وهذيك الضربة اللي طاح في الدروج لا يستبعد انه طاح في الدروج، طاح على راسو من اللور هكا، او ضربو شي واحد. هذاك الراجل شاف السيد عرفو، دق على مراتو، خرجت مراتو قال لها شوفي راجلك. المرا شافت راجلها، خرجوا ولادو، بقى البكاء بقى الغوات، الباقي حي لا راه ميت، لا راه باقي حي، لا راه يتنفس ما يتنفسش مع الظلام وال couloir مظلم ودوك الدروج مظلمين والسيد طايح، شعلي الضو ما شعلي الضو. عيطوا l'ambulance ما عيطوا l'ambulance، هما يعيطوا l'ambulance. اولا بداوها ب l'ambulance، عيطوا سيارة اسعاف، جات سيارة الاسعاف، طلع هذاك السيد اللي مسؤول على السيارة، طلع شافو قال لهم هذا السيد ميت، خصكم تجيبوا سيارة نقل الاموات، حنا ما غنديو شيء، وعلموا البوليس. اتصلوا بالبوليس، جاو البوليس في ذاك النهار، ذاك الصباح جاو لعين المكان، تيشوفوا السيد ميت مقتول، ميت ميت ميت، ما نقولش مقتول، ميت. وهنا بغيت ندير واحد الخرجه مهمة بغيت نقولها. كاين بعض الحوايج تنشوفهم عاديين ولكن ماشي عاديين في الخدمة او في les services اللي تيعطوا بعض الناس ديال الدولة. لما تيكون شي واحد طايح في الشارع العام ولا طايح في دارو ولا هذا ولا هذا، وتيقولوا الناس عيطوا لسيارة الاسعاف، تجي سيارة الاسعاف تيطلعوا دوك جوج الناس اللي معروفين، الشيفور وداك اللي معاه، تيطلعوا لما تيلقاوه ميت تيقول لك هذا ميت ما نديوش شيء. هادوك تيحكموا على داك السيد بانه ميت، مع انهم ماشي اطباء، هما ماشي اطباء، تيحكموا عليه ميت والسلام، ما نديوش، جيبوا السيارة ديال نقل الاموات، حنا ما تنديوش، معايا سيارة الاسعاف. مع ان ديك سيارة الاسعاف خص تهز داك الراجل، تهز داك الراجل. الى انت اللي تتسوق l'ambulance، اللي تتسوق سيارة الاسعاف، تحكم بانه ميت، الطبيب هو اللي غيحكم عليه بانه ميت لما يديه المستعجلات. الطبيب هو اللي غادي يشوف واش فيه ما يتعتق، ربما يضربوه بهذوك ديال اللي حركوا القلب، ربما شي تنفس اصطناعي، ربما يدير شي حاجة ويعاود يحيا، ربما. ما عندكش حق تقول وهذا ميت ما نديوش اخو، لا حنا ما نديوش، اديه ميت ديه. نعم اذا كان راجل مقطوع عليه راسو وهذا السيد مقطوع على جوج ولا كذا ميت، متفقين، غيهزو تما المستودع الاموات. ولكن اذا كان هذا الراجل ميت طايح ميت وكان عيطوا لك في ديك الساعة وقال لك هزو هزو اديه للمستعجلات، خلي الطبيب ديال المستعجلات ويقول هذا ميت، ربما خصو واحد التنفس، ربما غير ما عرفوش كيفاش يعاونوه، ربما هو في حاله اغماء مغمي وما تيبانكش بانه يتنفس، ديه سيدي ديه. هنا تيوقع لنا، كان تيوقع لنا هنا مشاكل كثيرة مع الناس ديال بعض الناس ديال سيارة الاسعاف، تنعيطوا لشي واحد واخويا هذا ميت حنا ما نديوش، واخويا دير les urgences الله يرحم باك، دير les urgences يشوفوا الطبيب، يشوفوا شو كاين شي حل يديروه ليه، ربما عنده شي مشكل، ربما. واسمح لي حنا ممنوع علينا، حنا الكولونيل مانع علينا نهزوا الموتى، عندنا حنا سيارة الاسعاف وعندنا حنا سيارة الموتى، الا ما بغاش سيارة الاسعاف ما يهزوش ما يهزوش. وشحال من واحد ما هزوش سيارة الاسعاف مشى في حالته، بقى تنتسناو سيارة الموتى عاد مات هو بصح، راه كان غاكم عاد مات بصح. الا كانت سيارة الاسعاف ما تتش الموتى، خص واحد الطبيب يجي يعاين بانه هذا الرجل ميت، يبقى يدخل مع سيارة الاسعاف يقول هذا ميت. واحد نعطيكم واحد القصة ديال واحد ولد كان تيعوم في الحمام ديال دارهم وعند والديه غير هو، وهذه القضية راه معروفة عند الناس ديال صفرو، وطاح في الحمام. وخرجوه وحطوه وصحابه ميت، وبقاو تيغوتوا والكشكوشه تطلع من فمو. انا شفتو كشكوشه تطلع من فمو، والسيد مغطينو بواحد ليزار، كشكوشه تتخرج من فمو. وجات سيارة الاسعاف وقال لي سيارة الاسعاف: انا ما نديرش، الدري ميت. لان ذاك الدري باه كان infirmier، ولكن ما عرفتش دخل صافي، تا هو تا قال لهم مات مات، صافي مات. وكنت انا واحد السيد وبقيت تنمسح ليه على فمو، وبقينا تنبومبيو ليه صدرو على الله، درنا يدينا على صدرو وبقينا تنبومبيو. قلت لذاك الاخ: ماشي انا بطل، لا، ولكن حنا عشنا في البحر وعشنا مع les maîtres-nageurs، الناس ديال دوك سميتهم بالعربية ال maîtres-nageurs اللي مقابل البحر. كنا وتنعرفوا واحد من تيخرج من البحر غير تنخرجوا غارق، تنبقاو نبومبيو ليه صدرو، ولا تيكون لا الماء تيخرج من هنا، لا ما تنتيقوش، نبقاو نبومبيو ليه صدرو ربما يرد. وهذاك الولد جينا بقينا تنبومبيو ليه صدرو صدرو صدرو، هو بدا يرد بدا يرد بدا يرد وعاش، بدا يترعد بدا يترعد، واضطرينا هزينا في السيارة ديال نقل الاموات، لان مول l'ambulance ما بغاش يديه، وكون زدنا حنا شي واحد الساعة كان يموت. هنا هذاك كما قلت لكم، هذا المشكل تيوقع لنا حنا ديما ديما، كنا في البوس تيوقع لنا، نقول ليه هزو ويجبر سيارة الاموات، وما طبيب ما تزفته اطفائي هادي. على إني هذوك مشاو في حالتهم سيارة الاسعاف، قالوا جيبوا سيارة نقل الاموات. ايوا سيدي، راه الفجر، هذا الفجر في ذاك الوقت، ماشي اليوم، هذه دازت على واحد المده، دازت على واحد 18 عام ولا 20 عام هذه القضيه. سير نقل الاموات راك بحال ديك سيارة الاسعاف ديال القيادة ديال العروبيه. تعرفوا سيارة الاسعاف ديال العروبية حاليا تتكون في القيادة او في الجماعه، عند الجماعه. عيط لهم مع الفجر، عيط مع الفجر، قول لهم بغينا سيارة الاسعاف مع الفجر. الناس تعرفوا هادشي كلهم، والله ما تجيك. عيطوا سيارة الاسعاف، قالوا فلان بغينا خويا سيارة الاسعاف. شكون هذا؟ نقدم. لا باس بخير، اش بغيت؟ واحد سيارة الاسعاف، واحد السيد. وخصك اخويا تعيط للجماعه، دابا ما كاين حد. وشكون اخويا؟ الراجل غيموت لينا هنايا. وسير الجماعه، سير تمشي شي واحد بالموطور للجماعه. السلام عليكم، تلقى شي واحد عساس تما. بخير اخويا، لاباس، كي داير شويه؟ هانيتون، كي داير مصطفى؟ صحة لاباس بخير، ايوا الدراري بخير. تيسلموا واحد 10 دقائق ديال السلام، واخا تكون الموت. هانيتون، فين غبرتي؟ غير هنا. واش كاين؟ والو باس، بغينا غير l'ambulance ندي واحد السيدة مسكينه تموت ولا تتولد ولا l'ambulance. ايه كاينه l'ambulance، راه هي، راه خاص الشيفور. شكون الشيفور؟ ولد بوسلام. فين هو ساكن؟ في الدوار. شتي الدوار هذا، الدوار اللي حدا تما ساكن. قول ولد بوسلام. شي الاخر على الموطور، الدوار الاول، الدوار الثاني، جا السما، دار ولد بوسلام، راه هي هذيك الدار ديال هي هذيك. يخرجوا تيدقوا على ولد بوسلام، تيخرج بوسلام: صباح الخير، بخير لاباس، شنو خو؟ واحد السيد غنديوه للقنيطره. مالو؟ وقلت ولا رئيس الجماعة؟ لا، خصنا رئيس الجماعة، مش المازوت، أنا ما عنديش، ونخلصوا لك المازوت. وتخلص المازوت أصاحبي، ولكن دابا خصكم تخلصوا المازوت نيت. ها يلاه القهوة ديالك، ها يلاه. واخا خويا واخا، صافي نمشيو. تسنى واحد القسيم هذيك الساعة، دخل الدار، دخل، بقى الاخر يتسناه، ودخل الرام في الدوار، ناس قدام المرات يقولوا: يا ميمتي، ناري ناري، اسكت، راه باقا حيه، ناري ناري. طب هذيك l'ambulance جايه؟ لا، l'ambulance راه هي جايه، هي جاية l'ambulance. لا لا لا، غير البيكو ديال ولد العربي. وعيط ولد العربي يديها، عيط ولد العربي، ها ولد العربي، ها ولد العربي، اجي راه فلان. وانا نقول لكم انا ما نقدش وما صيفطوش l'ambulance، ما باش يجيبوها، خصهم يجيبوا l'ambulance، حيت حنا دابا عندي بيكو كاين ممنوع عليا نهز فيها شي واحد، نهز فيها واجي مع الفجري ناس غيديك انت بيكو، تعرف القانون. وهذيك الساعة باش يسلت، تينوض الاخر تيفيق، تيركب ورا الاخر على الموتور، تيجيبوا القياده، تيديروا انا تيديماري، وخصنا نمشيو لل station نديرو المازوت، وراه عنده المازوت ديما الطحال بيض المازوت. تيهزو تيمشي يديه حتى ال station، وال station تيدقوا عليه: دريس، هو دريس، oui، مازوت. شكون؟ مازوت مازوت، فلان. تينوض، حيت لا هذاك دريس عطينو تما. بعض المرات كاع تكون شي طوموبيل تيدير والو والو، ما بقاش. لا كان بحال هكا l'ambulance ما عندهم combine بعضياتهم. تيقول لي الاخر: دير دير اخو واحد 50 فرانك. عطيه 10000 ريال، راه نمشيو ونجيو. هكا خويا 10 مسكين خصو غير يضرب. الاخر تيغمز الاخر، تيقول الاخر طلع طلع طلع، تيطلعوا بقاو جالسين. الاخر تيطق، تيبقى عادي على المازوت، تيجي صافي سير اخويا، هذا اللي غير 100 درهم وراه عنده، تيرجع ويعطيه. الاخر تيمشي يتدور، عاد تيهزو هذاك السيد، عاد تيديو السبيطار. مولا l'ambulance تيبقى يقول لي خص راه شوية فلان، وحنا غاديين اخويا، بغينا نتقلبوا، حنا غاديين. تيمشي يديو السبيطار في les urgences، زعما راه عندنا les urgences بحال ديال الميريكان، تيتلقاو ليه، تيتجاراو les urgences، تلقى ديك ال sécurité هو تتلقى، عاد توصل تيقول ال sécurité لاباس بخير، نعم خويا، خو بغينا شي brancard ادريس، شي brancard خاوي تما خويا. تقول قلب لداخل، تيمشي يقلب لداخل، تيجيبو brancard، تيبقى تيدفعو داك السيد، حطوه. طبيبه عندها 10 الناس تيسناو تما. الطبيبه: شريفه، خو السيد غيموت، وراه والدينا كلهم غيموتوا اصاحبي، وفين غادي ندافع؟ تبقى تما. وبعض المرات تيبقى داك المريض في les urgences حتى تيفيق، قاعد تيبقى يتفرج تا هو في الناس وداك الشيء. تيدخل عند الطبيب، تيعطي واحد l'ordonnance، تيخرجوا الدواء، تيخرجوا على رجليه. تيتلقى شي واحد من الدوار، تيقول ليه شويه، تيقول ليه لا الحمد لله، باقي ما عطاونا دواء، ولا عطاو غير الدواء يمشي ياخذ ال pharmacien. تيفيق فقصه. هادشي علاش جبدنا هذا المشكل هذا، ان l'ambulance تجي يقول لك لا ما نديوش. وغادي يا صاحبي، وربما فيه الروح، انت باش عرفتي؟ دي دي دي، خص واحد توقف l'ambulance تهز. قال لك ميت، هز اسيدي وهز. الكولونيل قال لنا ما تهزوش الموتى. حتى الكولونيل راه كاين وكيل الملك هو اعلى سلطة قضائية ولا الوكيل العام، كاع ما يعاودك شي واحد مخو. هزوا ديه، هذوك ما داوش. ربما مرة شافوا دوك الدميات في الدروج، حكموا عليه مات. جات سيارة نقل الاموات، جاو البوليس، كما قلنا البوليس كانوا تما، تزايدوا مع ذاك l'ambulance، مشى في حالته. هزوا الراجل داوه، اكدوا بانه مات. البحث اولا، شكون هو هذا الراجل هذا؟ هذا الراجل هذا اللي نايض عليه هذه الهيلاله هذه. هذا الراجل كما قلت لكم ساكن في ديك الدار، الدار ساكن فيها ديال السكان، واحد الفوق هو ذاك الراجل تيمشي يصلي الفجر، وواحد الوسط هو الراجل اللي مات، طاح، تلقاوه طايح في الدروج ميت، وواحد تحت داخل سوق راسو. هذا الراجل كما قال لي السيد اللي عاش هذه القضية وخدم فيها ودار فيها المعاينة ودار المسطره ديالها، قال لي شوف، الغريب في الامر، هذا الراجل اللي اكتشف السيد طيح هو ساكن فوق منه، وديما تينوض الفجر، ومن غريب الصدف ديما تيتلاقى مع هذاك، ديما تيتلاقى معاه في الفجر. كيما واحد خينا قال لي واحد النهار، قال لي هذاك جاري ديما تنتلاقاو في الفجر. قلت له في الجامع؟ قال لي لا، انا تكون جاي من البر وهو تيكون غادي للجامع. هذا السيد هذا اللي تيصلي ما تيحملش داك السكيري اللي تحت منه، وداك السكيري ما تيحملوش، ولكن داك السكيري تيبقى يهضر فيه، تيقول له بقات في الفجر، كل نهار غادي للفجر، اي اي راه القوالب هذوك ما كاين لا فجر لا والو. تيهضر فيه، تينهيني، تيقول لي احق خصك توقف من الشراب، انت سيني راسك، اش غتنيني انا؟ وكان بيناتهم واحد شوية ديال الضد على هذاك السيد. جا ذاك النهار يلاه شافو، قال لمرتو زاد في حالته. البوليس دخلوا كما قلنا على الخط وبدا البحث بعد ما علموا السيد وكيل عام، السيد نائب وكيل العام bien sûr، لانه هو تكون permanence. علموه. شوف علاش تنقول لكم بعض المرات علموا وكيل العام، علموا وكيل الملك، علموا النواب وكيل العام، علموا النائب وكيل الملك. قلت لكم واحد النهار الخدمة ديال هاد المحكمة هذه، قلت لكم عن النواب، نائب وكيل الملك ولا هو وكيل الملك براسو، ولا نائب وكيل العام، وكيل العام براسو، ولا قاضي التحقيق، راه يفيقوه في 2 الليل، وفيقوه في 3 الليل، وفي 4 الليل، و5 الصباح، وفيقوه في ما بغاو. راه كاين مسكين تطيح فيه permanence، شي نائب وكيل الملك تطيح فيه permanence، تطيح في شي ليلة كحلة والله ما ينعسو، صباح صباح في المحكمه. شتي النائب ديال الوكيل العام، نائب وكيل العام اللي فيه ال permanence، فيه الديمومه، تعيطوا ليه البوليس، يعيطوا ليه الجدرميه، يعيطوا المخازنيه، يعيطوا اللي وقعت في ديك الجهة اللي تابعه للسلطة القضائية ديال ديك المحكمه، يعيطوا ليه كل شيء، يبقى دير الكل، وقال واش وقع، قال واش وقع، يعطي التعليمات. غير تنقول لكم هذه القضيه، حيت صحاب الناس شحال من مرة تيصحابوا بان نائب وكيل الملك راه تيمشي يدخل مع 8 يخرج مع 12، ولا يدخل مع 8 يخرج مع 3 ويمشي في حالاته والصلاة على النبي. لا، تمارتهم في الظاهر والخفاء، تنحيوا من هذا المنبر في الظاهر والخفاء. علموا، كنقول لكم انا غير النيابة العامة علموا، وقال وبينوا بان البحث بان هاد الميت لا يستبعد ان تكون جريمة قتل، لا يستبعد، لان عنده ضربه هنا وعنده ضربه هنا وطيح على راسو هكا، هادو جوج ضربات مشكوك فيهم. اذا الراجل واش ضربوا شي واحد في الدروج؟ واش؟ ولكن بداو في البحث. ملي غيبداو البحث بداو من الراجل المخبر الاول اللي خبر، وهو الراجل اللي مشى يصلي الفجر. الراجل اللي مشى يصلي الفجر جا عند البوليس، قال له ودي انا تنصلي الفجر دائما، الجامع وحدايا، وانا كنت هابط مع الدروج تلقاه طايح في الدروج. انا عارف هذا السيد مخمر سكيري، ديما تيجي في الليل معطل، ديما تيبدا يدابز مع مراته في الباب، ضاغط يدق عليها كذا ما كذا. وحنا قال لهم في هاد الدار اللي ساكنين فيها حنا ثلاثة ديال السكان، حنا كان عندنا الباب لتحت ديال ليه القفل والساروت وداكشي باش يتسد، ولكن على ود هذا حيدنا داك القفل، لانه تيجي ديما متلف الساروت، ومتلف الساروت تيبدا يدق ضاف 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 تيدق ديما مسكين. داك التحتاني تيحل عليه، ولا بعض المرات مرته ما تكونش تنهبط نحل عليه. عندنا مشكل مع اللهم حيدنا داك القفل ديال التحت، حيدناه باش يدخل هو هاني، تيبقى لي مشكل غير دقل على مراته ديما. مراته تنسمعها تدق وتقول واش ما عندك الساروت؟ واش من ساروت؟ حلي وحل بالساروت، ما عندي الساروت انا. هذا هو مشكل هذا السيد هذا، وديما تيجي سكران في اخر الليل او في الصباح بكري مع الفجر تيجي هو KO. قال لي تنعرفو ولقيتو طايح. خرجتي شتي شي حد؟ خرجت سيدي ما شفت شي واحد في الشارع، ما شفت شي واحد. دقيت على مراتو قلت لها شوفي راجلك، ومشيت كملت انا الجامع. وكنتي تشوفوا تمد يد المساعدة وتشوفوا واش هذا وتعاون مرتو. وسيدي راه حالته ديما هكا، حالته ديما هكا، هو ديما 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 هكا، ما تقدم لي لا مساعدة ولا كذا. انا عرفتو سكران طايح، راه عاوتاني طايح كعادته. انا بغيت غير منين ندوز من الدروج. المراة جات للبحث، المراة تتقول انا راجلي كان موظف وتقاعد، كان موظف وكان تيسكر وتقاعد وزاد فيه وتيسكر. راجلي ديما تيسكر، ديما هو يخرج مع 3 د العشية ولا مع 4 من الدار. ال programme ديالو انه تيفيق مع 12 ولا مع 1 كعادته، تياكل شي حاجة غياكلها، تيريح شوية، تيتسنى 4 تيخرج. انا عارف انه تيمشي يشرب، تيجي مع الليل، مرة بكري مرة معطل. ديك النهار بدا تيدق كعادته مع الساروت ديما هو مضيعو. نت حليت ليه الباب، حليت ليه الباب، تزايدنا في الهضرة، انت ديما هكا ما انت ديما هكا. سد مشيت انا نعس بيتي، سمعت الباب تسد، قلت الراجل راه دخل. الباب ديالهم هذيك المراة فيه واحد الاله، تعرفوا ديك الاله تترد الباب، تترد الباب، لانه هو تيكون كما قالت هو درنا هذه الاله، قالت المراة درنا هذه الاله لان الراجل تيجي سكران تيحل بالساروت تتحل ليه، تيدخل تيخلي الباب محلول. هما يديروا لك الاله ملي تيدخل تتردو. سمعت الباب ترد، معناه ان الراجل دخل عنده بيته بوحدو، تيمشي يتجبد فيه، مرة يتجبد بحوايجو، مرة يحيد حوايجو يلبس شي حاجة، مرة هذيك هي حالته. من الباب لبيته، هي عندها بيتها، لها جاية ولادها. تتقول تسمع الباب تحل، الباب تسد ورايا، عرفتو بانه دخلت في حالتي، ما سمعت لا ضرب لا غوات لا كذا لا كذا، حتى فيقني الراجل غادي يصلي الفجر، هو اللي فيقني. ولادها صنتو جوج ولادها تيقولوا حنا سمعنا الوالد تيدق بالجهد ومن عادته تنسمعوه، وحنا ما تنحلوش عليه، امي تتحل عليه حنا ديما صداع وتيبقى يبرصنا وتيبقى يخرقنا. امي حلت عليه واش معناتها تزايد هي وياه في الباب، ما بغيتيش تسالي من هذا الشيء، ما بغيتيش تسالي كذا كذا، تعرف شوية سمعنا الباب تسد، صافي قلنا راه مشى ناس. واش ما لاحظتيش شي حاجة في وجهه؟ انا شفت الدم في وجهه هنايا، شحال من مرة تيجي هو مجروح ولا مضروب ولا مسخوط الوالدين، عيني ديما زرقاء. شتيش الدم في جبهته؟ شفت الدم في جبهته هنايا، عنده شوية الدم، قلت راه تساطح مع شي حاجة ولا شي ولا شي. منين جا الدم؟ ما عرفت سيدي، الله اعلم، انا ما ديتهاش فيه، مع ديك الظلام قالوا لي غير شوية الدم عنده هنا في جبهته، ما سولته ما سولني. والفعل يا راجل ديما جاي سكران، ديما جاي سكران، ديما جاي سكران، ديما جاي سكران. انا بغيت ندير واحد الخرجه باش نعرفكم على السكيريه. السكيري اصناف، كاين واحد النوع ديال السكيريه اللي تيشربوا الخمر، الناس تيشربوا الخمر، ماشي سكير تيشربوا الخمر، اللي تيشربوا في دارو، اللي تيشربوا على الطريقة الفرنسية، اي عنده قريعه ديال الشراب في الدار، فيما تياكل تيجيب شي قريعه. تحطها كما تشوفوا دوك les villageois ديال فرنسا في البرامج، تشوفوهم او النصارى في كل غدا ديالهم تحطوا واحد القرعه، وفي كل عشاء تحطوا قرعه، ولكن ديك القرعة ديما فيها النص، يشربوا منها واحد الكويس وتردوها غير على الماكلة باش digérer من الماكله. ثقافتهم ولفهم مشاو على هذا الشيء هذا، ديما عندهم. كاين بعض الناس ديال هكا تيشري شراب عنده، ولكن ديك القرعة تقد تلقى عنده شنو نقول لك، 15 يوم، شهر، وهي عنده القرعة هذيك، ما عطاش اهميه، ولكن مرة مرة تيدير شي كويس. هذا واحد النوع. كاين واحد النوع تيشربوا في les bars، تيمشيو les bars. هذوك هما les bars تيكونوا موظفين باقيين خدامين او متقاعدين، وكاين تيكون باقيين خدامين موظفين عمال وكذا، كتنشوفهم الشباب تيمشيو لل bar. ال bar تيكون الناس فيها شوية ناس نقيين، ناس ديال الهضره، ناس ديال الكلام، ناس ما شفناهمش شي مرة مثلا تخاصموا بعضياتهم او دابزوا. هذاك ما كاين شيء، مولفين فلان تيكون في بار فلان فلانيه، بار فلان فلانيه، تيشرب واحد la dose ديالو تيخرج في حالات، وهادو معروفين. كاين واحد النوع تيسكروا في الطوموبيلات، تيسكروا خارج شوية على المدينه، سكروا في شي غابه، ديما تيخرجوا للطبيعه. هذوك واعرين، هذوك واعرين. باش واعرين؟ تيشربوا بزاف. هذوك ما تيمشيو في ديك الطوموبيل تيهزوا 8 يطرو معاهم وخذ لينا شي قطيعة من تما. هذوك سكيريه بالمعقول، هذوك سكيريه بالمعقول، اللي منهم اللي تينجد في المرتبة وتنجح تيدوز l'alcool وتيدوز كيما هذا ديالنا اللي مات، داز يخلط خليطه، شرب l'alcool، يشرب الروج، يبقى حتى 4 الصباح، يجي يطلع في الزنقه. كان معروف هذه القضية هذه معروفه، هو جاي راه كويلا جاي، راه كويلا جاي، ديما تسماو كويلا مع انه بولادو. الغريب شي سكيريه تيجي سكر للدار، وكاين المراة تدير بحسابو، تتعرفوا قرب يجي تتنعس، ولادها كاع تتنعس باش ما ينوض الصداع. وكاين اللي تيجي تلقى ولدو ناعس، كاين اللي تيكون سكران تيجي للدار عاد تيبان ليه التربيه، تيجي سكران عاد تيربي ولادو. تيجي سكران تيقول ولدو قريتو اليوم، قريتو، تتقرا شوية مزيان دابا، ديما خصك تقرا مزيان. تيقول با حنا في عطله. دير عطله؟ هو كاع ما في عطله، راه عطله با ديال كذا كذا. واخا العطلة خصك تقرا، تقرا باش العام الجاي ان شاء الله البكالوريا. تتقول لي مرته ويلي الدري باقي غير في الخامسه، خامسة خامسة البكالوريا، خصك تقرا. كان تتبلي التربية تيسكر، عاد يبقى يهضر مع بنته، دخلي سوق راسك في الشارع، تخليش بنادم ياخذ عليك نظره، تصرفك هو المهم. انا نهضر معاك ولا يبقى يهضر مع مراتو، فهمتي انت؟ نهضر معاك، شفتك ما بقيتيش هي هذيك، لا في الطياب لا في هادي لا في هادي، تا تيسكر. تبان لي ربي ولدو، يهضر معاهم على القرايه، يهضر معاهم، عاد تيخربق وتيخليه تيقول لها خليه تيسكت. عاد تيبان لي بزاف ديال واخا يخلق مشاكل غير من داكشي في الدار، خلق يجي يدخل من الدار يخلق مشاكل. كان واحد الراجل مسكين الله يرحمه، كان تيسكر، كان عندنا في الدرب. واحد النهار سلخ ولدو، ولدو هرب عندنا، زاد سكران سلخ ولدو، ولدو هرب عندنا. وانا قلت لي مالك ضربني با وهذا، وانا مشيت عند باه، هو يخرج عندي سكران، قلت مالك مع الدري راه جا عندنا الدار هربان، ما بغاش يحفظ القران، ما بغاش يحفظ القران، تنعرضو ما حفظش. قلت له انت كاع ما قاري قران؟ نعم قاري القران السي خلاص، قاري القران، ولكن قلت لي حفظ القران، هو تيبقى ياخذ لي كتب اخرين، قلت لي خذ القران. فهمت يا صاحبي؟ انت الدري تيحفظ الدروس والتمارين ديال الراس، وديما هو جاب لي واحد الكولينجات تيجبدهم في القران. القران مهم، القران، وانت حافظ القران، داكشي اللي كتب الله حنا حافظينه، داكشي اللي كتب الله. افكار ضد عليهم، تيبغي يصلح الدار من تيكون سكران، وديما الغوات في الدار، الدراري ولفوا الغوات في الدار مع هذاك اللي تقتل في الدروج، ولفوا هادو الغوات في الدار، الغوات في الدار، ما بقى كاع تيديوها فيه، تسمعوا امك تتغوت معاه في الباب، دبر راسو، فيما تعطيه في الشطابه، طق مني، طلق مني، هو حرام، ما تيخرجوش، عياو بديك الحياة هذيك، كما قالت المراة عينا بهذه الحياة. البحث، تعميق البحث، وزادوا في البحث البوليس. كاين واحد العساس، المراة بقى مشكوك فيها، المراة لان عنده ضربه هنا وتاع في الدروج، والدري تيقول الباب تسد، واش انت ضربتي وسديتي الباب؟ لا سيدي خليت الباب محلول، وقلت لي دخل، ومشيت انا لبيتي والباب تسد، لان كانت ديك l'appareil، ديك الاله تتسد الباب، سمعت بروم وراها، هنا نقولوا الباب تسد بوحدو، هو طاح بوحدو. يمكن طاح بوحدو غيدير شي حركة دف دف دف، غتطلع عليه، ولكن ما تطلش عليه، عيات منه هي كاع براسو. البوليس خرجوا في البحث ديالهم من الشارع. الشارع فيه واحد العساس، العساس ديال الدرب تيقول: اسيدي، انا العساس ديال الدرب، وهذا السيد ديما تيجي سكران وتيبرزطني، انا تيبرزطني، تيجي تيدخل عندي تما، عنده واحد الكاريطه تيجلس فيها البليصه، او كل ساعة تيجي عندي تيبقى يبرزطني، هو سكران ما تيخربق لي راسي. بعض المرات تينزل من الطاكسي تيطيح، نعاونو تيطلع، انا مبرزطني، بعد مني. انا شفتو البارح في الليل مع الفجر، شفت واحد الطاكسي حبس وقف، تيبان لي واحد جوج هبطوا ونزلوه من اللور ديال الطاكسي، عرفتو هو كاو سكران، جلسوا حطوا على التروطوار، هو سكران حطوا على التروطوار وركبوا في الطاكسي وزادوا. هذاك الطاكسي داز قدامي وانا مدرك على هذاك خينا، داز قدامي قال لي ولا باس بخير، قال لي اه، ودق دق مول الطاكسي، قال العساس دق دق على مراته، قال لي العساس دبر راسو كما تيقول العساس، قال لهم دق على مراته، قلت لهم دبر راسو، ندق على مراته ولا ندق على مراته، بقى تدور فيا، لا خليه جالس فوق التروطوار، قال لهم بقى جالس فوق التروطوار. دخلت انا لواحد ديك البلايصه بنتي عس ريح واحد الوقت، قال لهم طليت ما بانش ليا، اذا عرفتو طلع لدارو او طلعت مراتو، عرفتو طلع لدارو، لانه حطوه sur ال trottoir، العساس تخبى عليه، لما طل بان ليه ناض، بان ليه ما بقاش في البلاصة اللي كان جالس، اذا مشى. ولكن مول العساس تيقول انا عرفت مول الطاكسي اللي جابو داز وقال لي دق على مراتو. جيبوا مول الطاكسي اللي جابو، شكون مول الطاكسي اللي جابو؟ باش تعرفوا البحث كيفاش تيمشي عند البوليس. ارى مول الطاكسي هنا، تنقول هاد الكلام وتنقول في البحث باش تنقول للمشاهدين ديالي و les fans ديالي والناس تيسمعوني: شوفوا البحث فين تيوصل. شي واحد ما عنده علاقة حتى بشي حاجة تيولي مبرك عليها، تيولي طايح فيها. شي واحد ما يدخل شي جريمة تيولي طايح فيها، تيولي تا هو في البحث، تا هو طلعني هبطني، باش الواحد يتجنب اي حاجة اللي دور في راسك على شي حاجة تتوقع قدامك، باش ما تكونش طرف فيها، ما تدخلش فيها، ما تكونش طرف فيها. اصحاب واحد بعيد بشي قضية وتيقربها، تيقرب نيفو شويه، تيولي تو طايح فيها، ثم يعيطوا ليه ويطلعوا يهبطوا، يطلعوا يهبطوا. انا كنت نشوف كاميرا خفيه تيديروها في المانيا، فرنسا، في كندا، وتنشوف شي واحد تيدير شي حاجة في الشارع، تيديروا عليه هو، تيدور تلقاو بانهم ضحكوا عليه، تيضحك تيزيد ما تيوقفش. واحد طاح في الشارع ما تيوقفوش، واحد accident ما تيوقفوش، accident وقع تيديروا فيها كبهم، واحد ضربه تيزيدوا، ما تيهمهمش، ما تيهموش يكونوا طرف، يكونوا شهود يحضروا في ذاك الشيء ويديروا. حنا غير في حوادث السير دابا ديك كثيره، عندنا حوادث السير، تلقى حادثه السير على جوقه، حلقة حلقة على حادثه السير، وكل شيء تيولي constateur، وكل شيء تيولي تيصاوب معاين، وكل شيء تيولي يهضر. وهو كان اليمين ديالو، كان يشد اليمين ديالو على الاخر جاي على اليسار، ما داك جاي على اليسار، الاخر دخل فيه، الاخر تيولي شي يدخل في السبوقات ويدخل في حاجة لا تعنيه، ماشي تيزيد يشوف زيد في حالته. باش تنقول لكم راه البحث ديال البوليس تيجرب عند الناس، مدخل غير صبعو يصبعو، تيشدوا منه وتيجروا لعندهم. امول الطاكسي الان اش تنهضروا عليه؟ ها هو الاستاذ مول الطاكسي، ارا مول الطاكسي، جابوا مول الطاكسي. مول الطاكسي جايب واحد سكران مزيان، معليش، جايب واحد فيه الدم في جبهته، هذه هضره اخرى. ماشي عندك طاكسي دير به اللي بغيتي في البلاد. الراجل مضروب هنا، هزيتيه بدمو وغادي بيه للدار، حتى تعرفوا لا سيدي هذيك ترى الدم، لا خويا، لا لا لا، ما تركبش معايا، ما تركبش معايا. سكران KO تيطيح في الارض، تتعرفوا تهزوا ولا ما تهزوش؟ لان السكران KO ولا طاح KO، سكري KO، هو مريض، تيتسمى مريض. هذا مول الطاكسي جابوه مول الطاكسي، عرفوا العساس هو اللي عرفوا مول الطاكسي. جابوه، قال ليه: شنو اخويا، انت تعرف فلان؟ اه نعرفو، كلشي تيعرفو. فين هزيتيه؟ وهزيتو قدام واحد ديسكوتيك، راه ليه مرقص جدا هو المرقص. واه ما عرفت اخويا، كان سكران تما. ايوا ودوك الفيدورات اللي قدام الباب تيهضر، هذوك الحراس، الحراسة الخاصة ديال les discothèques وداكشي، وقفونا عيطوا لي، قال لي: ودي تعرف فلان ديال دارو؟ عطاك واحد 50 درهم وصلوا لدارو. مول الطاكسي قال لك: اودي كيما قلت لكم هاد les videurs. هما les videurs. هاد الكلمة ديال les videurs تنقولها للناس اللي ما تعرفوش، هما اللي كنت تيعسوا كما قلت لكم شحال من مره. بعض الكلمات تنشرحها واخا هي متداوله معروفه، ولكن بعض الناس يطلبوا مني باش نزيد نوضح اكثر ان les videurs هما الناس ديك الحراسة الخاصة اللي كاينه باب الفنادق، باب الحانات، باب البارات، كذا كذا كذا. شباب تيخدموا ريوسهم، هذيك حياتهم، معيشتهم، وهادشي كاين في العالم كامل. ماشي تنقول ما ديروش هذه الخدمة هذه، ولكن الواحد لا قلب احسن من احسن ليه، لان الخدمة ديال المشاكل، الغوات والضرب والجرح والصداعات. على اي، مول الطاكسي قال عطاو لي les videurs وديتو في واحد الضربانه. قلت لهم مالو؟ قال لا، راه ما طاح وما داك الشيء. عطاوني 50 درهم les videurs، وصلتو قدام باب تعرف انا دارو، وصلتو معايا فلان اللي هو تا هو خدام في البار في الباب. انا نمشيو عند les videurs، استدعي les videurs. جاو les videurs، جاو ثلاثه، جاو جوج اللي كانوا في ذاك الباب، وجا الثالث اللي مشى مع مول الطاكسي. تيقولوا les videurs جا سكران وجا فيه الدم وما بغيناش ندخلوه، بغيناش ندخلوه الديسكوتيك. واش هاد السيد تيدخل الديسكوتيك؟ وكان واحد الوقت تيدخل عندنا الديسكوتيك، دابا ولا كويله، مبقيناش تندخلوه. وحنا كما تيقول واحد ال videur، وحنا راكم تتعرفوا، حنا اي واحد تيجي سكران تنقول سير في حالك، حنا ما تندخلوش اللي تيسكروا. patron ديال الديسكوتيك ما تيبغيش اللي يدخل سكران، تيدخلوا غير اللي ساحي. اي الا بغى يشرب يشرب عنده. مزيان، ولكن انا تنعرف وعشت في هذا العالم، عشت فيه. طيب، انا les videurs كان شي واحد يجي سكران كاع KO ولكن نقيقي، باين عنده الريال وكذا، ça va، بخير، صحة، لاباس، ناشط ولا، تفضل دخل. يعني شي واحد تيجي سكران، عارفين ما بقاش عنده شراب بروز، تيقول لهم السلام عليكم، تيقول حيد من هنا، انا نهضر معاه، ندخل نشوف واحد الصديق، نعم الصديق ديالي، الله يعاونك، الله يعينك، سير في حالك. لكن ما بغيتش ندخلو حيت كان سكران وجاي بكري، جاي مع الصباح، جاي مع 4 الصباح كما تيقولوا هما، قبل الفجر، وجا عندهم سكران وبانه كان فيه الدم هنا وما بغاوش يدخلوه وبغاو يديروا فيه خير حتى يعرفوه. عيطوا لمول الطاكسي وعطاوه 50 درهم وركب مع هذاك وداو حطوه. هذا هو الكلام ديالهم اللي كاين. علاش ما عيطوش l'ambulance؟ علاش ما عيطوش للبوليس؟ واحد سكران KO ومضروب فيه الدم، علاش ما عيطوش للبوليس؟ كنتو تعيطوا للبوليس: شوف اخويا، هذا بغى يدخل سكران فيه الدم، ما بغيناش يدخل. قال البوليس تصرفوا. علاش اتخذتوا التدابير ريوسكم؟ شكون اللي قالها لكم؟ وهنا تنقول لبعض الفيديوهات: رد بالك، راك من تطيح تمشي بوحدك. عرفت ناس دخلوا في روح ودخلوا في مشاكل، دخلوا. راه داك ال patron لا عرفك، والله لا عرفك، راه ما صابش حتى la caisse sociale، راه كاع معترف بك، حيدك يجيب 10 اخرين ودافعك النار ودافعك العذاب. حاجة اخرى، بعض الناس السكارى اللي تيكونوا في الديسكوتيك 3 الصباح و4 الصباح، لما تتشخد ديك الشخده وتيكون الشراب، وتعرف كاين اللي تيسكر النهار كله واللي تيكمل الديسكوتيك. بعض المرات شي videur تيبغي يخرج شي واحد، تيشدو هكا، تيشدو هكا، تيبقى مخرجوا مقاطي من عنقو خرجوا. هذيك تيتلقى واحد جوج عروق هنا، شحال من واحد مات لهم في يديهم على ديك الجوج عروق. تيتلاقاو هنا، تيشدو، تيكون سكران، جوج عروق عندنا طبيين، هذه هذه طبيب، تيتلاقاو بجوج، تيموت الواحد، تيوقع شدو قجو تقتلو. ولا هو غير هذيك الشدة بقى غادي خارج بها. عمركم ما ديروها، شدو من السلطه، شدو من هنا وبقى دافعو، ما تشدوش من عنقو، تتقطع عليه النفس وما تيدوش الاكسجين المخ، لانه هو في حال السكر الدم عنده تيضرب بزاف، تتوقفوا ليه، تيموت ليه في يدو. شحال من واحد، حنا دوزت واحد شي ثلاثة الحالات بحال هذه، تتسمى قتل عمد. ما نديرو ليه؟ تيمشي للحبس. وهنا تنقول خرجه اخرى، الديسكوتيك وما الديسكوتيك، المراقص والمراقص، ودوك الخرجات ديال 4 الصباح، 5 الصباح، ودوك المدابزات اللي تيوقعوا قدام les discothèques، عطيني نعطيك. السبب دوك البنات اللي داخل الديسكوتيك، اللي تيدخل يقلب على الشراب تيولي تيقلب على البنات، ودوك البنات اللي هما داخل هذيك خدمتهم، نقص مع هذا وتجلس مع هذاك، تجلس مع الطابله، تمشي تجلس مع هذا، ثم هذاك السيد تعرفني، هذاك من la famille، هذاك عرفتي، غير بغيت غير نهضر معاه، وهي خدامه تتقلب كذا كذا وتنوض ديك الصداع، واجي تجلسي هنا يا خوتي، ولا اش بغيتي عند البنت؟ مالك؟ ونهضر معاها، واخا تهضر معاها ما تهضر معاها، دو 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 دو. 70% من المشاكل تيوقع في discothèque ديال الضرب والجرح من البنات. واحد 50% ديال الحالات ديال شي وحدين تيكون مدروكي وجاو يشرب، ايوا خدمو خدير وتيجي يشرب، ما تيوليك بحال الجاهل، ما تيعرف اش تيدير. عليها تشوف الديسكوتيك شنو واقع فيها الان. الديسكوتيك فيها جوج نوع ديال الناس، فيها وحدين عندهم الفلوس وفين وحدين هذوك ولاد les bourgeois، لان الديسكوتيك فيها قرعه تشرب بيره تشرب ب 100 درهم و200 درهم 300 درهم 500 درهم، قرعه ديال الويسكي ب 2000 درهم. هذيك الديسكوتيك والبنات من الداخل معمرين الدنيا، فيها وحدين ولاد عندهم فلوس وفيها وحدين جايبين غير الصحة. تيتلاقى واحد عنده فلوس مع واحد عنده الصحة، هذاك تيبغي يدي البنت فلوس وهذاك تيبغي يديها بصحة وبديك هذا، وتيتصالحوا. تيتلاقاو وحدين جايين الدراري عايشين برا مع وحدين عايشين الداخل، هذوك تيجيبوا الحرية ديال برا، هذوك تيجيبوا الصاله ديال الداخل، وتتشبك. حنا تنشوفوا هاد الايام شرف واحد اش تيدير. تهضرنا مع الشباب، رد بالك رد بالك، راه قليل فاش تخرج هذيك الديسكوتيك تخرج طريفه، الا ما خرجتك طريفه في صحتك تحلك فلوسك. هنا تيقولوا حنا ما دخلش عندنا الديسكوتيك، رجعوا الهضرة ديال les videurs، ما دخلش عندنا وصيفطناه مع مول الطاكسي. مول الطاكسي تيقول حنا حطيناه قدام بابو ومشينا في حالنا. العساس تياكد الهضرة ديال مول الطاكسي، تيقول شفتو حطوه، ولكن كيفاش طلع كيفاش طلع؟ شكون اللي بقى مشكوك فيه هنا؟ هي المراة. قال الراجل طلع، شافوا العساس نزل من الطاكسي طلع هو دخل، اذا شافوا الراجل من رجلو طلع، اذا هو دخل على رجلو طلع، يمكن تيحبوا ولا ما عرفت كيفاش طلع. واش هي العساس تكون ال videur تيوكل الضربة عنده هنا؟ اذا المراة بريئة من الضربة، المراة بريئة من ديك الضربة، لان شافوا الدم عنده قدام الديسكوتيك، ولكن طلع على راسو هكا. واش كاين شي دفعه ديال المراة؟ دفعاتو، بغيت دفعاتو، سدات الباب. المراة ولا مشكوك فيها، مشكوك فيها الاولى. والطاكسي متابع من اجل دار واحد العمل ماشي ديال مولين الطاكسي، تيهز واحد فحال تسكر فيه الدم وتهزو انت ديه، ماشي شغل كاسية مول الطاكسي، t'as pas droit، t'as pas droit، فيه الدم مشكوك فيه كذا طيح KO. انت كي غدير مول الطاكسي تهز واحد KO KO تتهزو وتتوصلو، انت توصلو، كي غدير في الخلاص ديالك؟ كيفاش تخلصتي منه؟ كيفاش؟ شحال ما تقول الطاكسي دا ليا فعل ليا ترك ليا، شحال ما زاد عليا انه كان بحال السكر، انه مول الطاكسي تيوقفوا تيبدا شنو اخويا تما، تيقول لها عندك 50 درهم، نعم 50 درهم، oui. شحال قلتي خويا تما؟ الراجل ما تعرفش اش تيجبد، ما تعرفش، كان تيسمع تيتعرف في الطاكسي، تيسمع مول الطاكسي. كنقول مول الطاكسي تجنبوا دوك les KO، تجنبوهم تجنبوهم، خليهم على بلاصة مع البوليس، تجنبوهم KO طيح KO، تجنبوا تهزوا شي واحد blessé، تجنبوا تجي واحد يخرج لكم شي درت في الليل، خويا خويا طاكسي طاكسي سي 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 سي، غتهربوا بشي حاجة. حاول تعطل باش تشوف شنو اذا كنت تابعوا شي حد ولا شي حاجة، تاكد. اذا غنهربوا ندير commissariat. تعرفوا حنا البوليس مول الطاكسي راه في 30% ديال التابوليسيت، خصو يكون بوليسي مع عرف فاش تيدير. ها هما هادو الصيدو هزوا واحد من ال laboratoire مجروح، ها هما ولاو هما في البحث، راه في جناية، راه غيبحثوا لان قتل. هاد الناس كلهم تعليمات ديال السيد الوكيل العام صار عليهم البحث. المراة مشكوك فيها رقم واحد، العساس شاهد في جناية من حقهم يديروا الحراسة النظرية، الفيديوهات بثلاثة مول الطاكسي، كلشي بقى في البحث، كلشي بقى تحت حراسة النظرية، كلشي تقدم للمحكمة. تقدموا للمحكمة وتعرضوا على السيد قاضي التحقيق، طال البحث وزاد البحث قدام، وتبين بانه كان تيسكن مع واحد خينه حدا واحد الجرده في ديك الليلة. جابوا ذاك خينا اللي كان تيسكن معاه، لقاو واحد كويله صاحبو، هذيك كويله معروف في كويله، تيقول سكرت انا وياه هنا، شربنا الماحيه، شربنا مزيان، وقال لي يطلع يقصر في الديسكوتيك، قال لك راه تيدخلوني واخا ما عنديش تيسير، انا بقيت ناعس تما، بقيت ناعس حتى طلعت لي الشمس الصباح وانا ناعس، بقيت ناعس تما هو مشى. وانت فين تنعس؟ والصراحة انا ما عنديش داري، انا تنعس وصافي. هذاك معروف غنمشرف في الزنقة كل مرة فين تينعس بوهالي. قال لي انا بقيت معاه، قال لي غنمشي للديسكوتيك، ما كذبش انه قال لي الاخر غنمشي للديسكوتيك، عقل هو واخا سكر شراب، قال لي غنمشي للديسكوتيك راهم تيدخلوني، انت جلس انت ما تيدخلوش. قال لهم وانا نعس هنا، مشاو مع فين نعسي، كنت ناعس هنا شي بلاصة تما في ال gazon نجبد عليها. شو هذا فين وصل، شو هذا الموظف فين وصل. وما اكثرهم. تكون موظف محترم، تكون عامل محترم، تكون تاجر محترم، وتتبع الخمر وتبقى تابع الخمر، الخمر اليومي اليومي. وانا لا اعاتب الناس على الخمر، الناس تفقيهم، نقول لهم حرام حرام الخمر، لا لا لا، ما تدخلش في هذا الشيء هذا. تنقول انا الا بلاك الله شرب تستر تستر، لا بلاك الله به، شوف العواقب ديالو، سير دقه دقه، بينو بينو كما تيقولوا. خذ اماكن اللي في المستوى ديالك وجلس مع ناس في المستوى ديالك. شرب الزنقة والطرقات والطوموبيلات وكذا تيجيب غير المشاكل. واحترم نفسك، احترم نفسك واحترم ولادك. من تجي عندهم للدار احترم ولادك اصاحبي، احترم ولادك. فكر شوية انت تدخل مصطفى اجي دريس اجي، قد تخربق عليهم ديك الهضرة الميته. احترم ولادك وما تشدش في ذاك الشراب اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، راه هو غادي بك ماشي انت غادي به. تدوز كما قلنا من السيد imposé شخصيه، تدوز تولي مع مالي الروج، تولي تهبط الماحيه، تهبط لانكول، تبقى هابط هابط تيهبط. وما اكثرهم موظفين جالسين تيشربوا واحد السكه، هذاك كان موظف، تجار جالسين تيخلطوا ديك التخليطه تيشربوا، حالتهم حاله. كانوا كان قعدوا الناس ها كانوا كان طلقت المراة ومشاو الدراري، ولدو راه خرج داير هذه، وبنته مسكينه راه تكبست راه كذا كذا، بسبب الخمر ومصائب الخمر. هاد الناس كلهم تعتقلوا، تقدموا المحكمة وبقاو في التحقيق، دوزوا مده في التحقيق. ولكن هاد القضية هذه ما تعرفش شكون بالضبط، زعما شي حاجة مضبوطه، شكون اللي ضربوا راسو، ما كاينش اثبات. واش طاح مضروب هنا، واش طاح هكا في ديك الدروج هما سبابو في ديك الضربة ديال راس اللور. شي واحد اللي غنوجهوا ليه تهمه باينة ديال قتل او ضربو مرته ولا غير مرته، ما عندنا قضية تحقيق حسب علمي ومع خلال البحث اللي درت. شد في ديك المراة ما بغاش يطلق منها، قال لها دفعتيه ما دفعتيه كذا ما كذا، وقالت لي لا ما دفعتوش راه جاب دمو وهذا وهذا. شكون اللي ضربوا الضربة الاولى؟ ولكن بقى حي، ولكن الثاني يمكن الدروج. كما كان الحال هاد الناس كلهم ولاو اطراف في هاد القضية هذه، ما تحكموش ايه، ما تحكموش ايه، ولكن ال permis رخصه السياقه ديال الثقة ديال مول الطاكسي بقات في المحكمه، ما عطاوهاش ليه لانه بقى بواحد العمل اللي هو غير ملائم. عدم تقديم يد المساعدة للشخص في حاله خطر، دخلوا في دوك موالين دوك les vidéos بجوج، وكان الحكم رجع تعرض على الابتدائيه، وفي الاخر كانت احكام خفيفه. المراة ما تحكمت شيء، الاخرين كان احكام خفيفه، مول الطاكسي ودوك les videurs كان احكام خفيفه. هذاك مول l'alcool صاحبو هذاك خرج من المحكمه. ان هذوك هما اللي l'alcool تيشربوا الكحول، تيشربوا الماحيه، تشوفهم في الزناقي وفي الجرادي، ما بقى باغي حتى شي واحد، ما بقى قاد عليهم لا بوليس ولا محكمة ولا سبيطار ولا حتى شي حاجه. حنا كنا تنخدموا، لا جبنا شي واحد مول l'alcool، جبنا ذاك الزيولي اللي مقابل الزنزانة تندخلوه، تيقول بغيتو عندي في هاد الليلة ما غنعسوش، تيجي غير يبرزط يبرزط دوك المساجن، يبرزطهم بالغوات الليل كله، وتيمشي للمحكمة ما يقد يخلص لا غرامة لا والو. هذوك بحال ترفع عليهم القلم، ما بقاو صالحين لوالو. القصة ديالنا هذه هو الحد ديالها. نتمنى من الله الناس يستافدوا، surtout الناس اللي تيشربوا. بقى في قيمتك واحترم ولادك واحترم نفسك، وما تبقاش غادي تابعو. في الاخر غادي يديك مع مالين الكحول، غيديك دوك الناس اللي ما بقى باغي منها مجتمع لا حتى شي حاجه. شفتوا هذه القصة هذه كيفاش ترونات وكيفاش دايره، اللي هو سكر وعذب فيها عباد الله وكان تيعذب عائلته. ربما كما قال لي واحد خينا، قال لي وليدات ما عرفوا الحياة وما فرحوا، تبقاو هما منهم تبعد منهم. شحال من عائلة تطلب لولدها ولا بنتها ولا راجلها ولا كذا، تطلب ليه الموت، الشراب اللي تيشرب والمشاكل تيدير المخدرات تيدير، تطلبوا ليه الموت. تلقى نهار تيموت مرته ولا مو ولا شي حاجة تقول يا وليدي يا وليدي، ولكن الداخل ديالها تقول تهنيت اللهم لك الحمد. واحد الاجنبي اللي هو من جنسية المانية التقاعد، كان هو الماني وكان تيخدم في فرنسا، الماني وتيخدم في فرنسا، واش تقاعد في فرنسا، وكان معرف تما مع شي مغاربه، ودوك المغاربة زعموه باش يجي يرتاح ويعيش في المغرب. زار المغرب المرة الاولى معاهم، الثانيه، الثالثه، حب المغرب وبغى المغرب وبغى الشمس ديال المغرب، لانه العمر ديالو لما كبر هو وخرج التقاعد ولا محتاج للشمس اكثر. حنا تنعرفوا الناس الكبار تيحتاجوا للدفء. اكثر من البرد. ما مجوج شيء، كانت عنده مرته طلقها، ما مجوج شيء، ودخل المغرب وهو قدو نقولوا عزري بلا مرأة. سكن في واحد المدينة، في ضواحي ديال واحد المدينة من المدن ديال الجبل ديالنا. سكن في واحد المدينة وشرا واحد الدار، وديك الدار في الضواحي ديال المدينة، ماشي داخل المدينة، في الضواحي ديال ديك المدينة. شرا واحد الدار، دار بلدية كبيرة وعندها واحد الجردة كبيرة، سكن فيها، تيقضي النهار ديالو، إما تيخدم في ديك الجريدة، إما تيمشي لدوك القهوات اللي قراب ليه، تيجلس مع بعض المغاربة تما اللي تعرف عليهم. ذاك الرجل ولا معروف عند دوك الناس، ولا معروف، ودوز واحد المدة كبيرة في المغرب، دوز تقريبا واحد 13 عام هو في المغرب. خلالها كانت تجي واحد السيدة نقولوا من ذاك الدوار اللي حدا دارو، تجي وتخدم عنده في الدار. لما تتكون الخدمة عادية ديال الطيب وهذا وتمشي، تجي بوحدها. لما تيكون الشقة بزاف في الدار وداك الشيء، تجي مع واحد بنتها، بنتها كبيرة، بنتها عندها تقريبا واحد 22 عام، ما مجوجة شيء، بنت عايشة في البادية، داك الدوار اللي قريب للدار ديالو كما قلنا، عايشة في البادية، حيت المنطقة على حساب الدرك الملكي، تحت نفوذ الدرك الملكي، عايشة في البادية، وبنت ما قرات شيء، بعض ما تخدم عاملة فلاحية، بعض ما تتعاون امها الا بغات تجي عنده دير ليه اعمال البيت، امها ولات بالنسبة لي عامله بيوت، تجي تخدم عنده مرة مرة مع امها مرة مرة، اما امها كانت تجي ديما. اليوم غدا واحد النهار دخل مع امها في الهضرة، قال لها ودي انا راك تشوفيني انا راني قاد ماديا بنتك وقاد بها معنويا، لان خرج التقاعد، والتقاعد ديالهم تتعرفوا غير في الاجانب ما تيخرجوش بحالنا على 60 و70 عام، كان تيخرجوا على 40 ولا 45 عام تيخرجوا التقاعد. اذا الراجل من جا باقي صحيح باقي واقف. قال المراة، قال لها هاد البنت هادي انا بغيت نتزوج بها، اللي بغيتو نديرو معاكم نديرو معاكم. الام قالت لها ودي الا بغيت تتزوج بها، اول الشروط ديالنا هو تكون مسلم وتسلم. هاد القضية داز هذا واحد الامل كبير، ولكن كانت نفس المسطره اللي كاينه دابا، ان داك الانسان يجي الا بغى واحد اجنبي يتزوج مغربية وليس وماشي مسلم. حنا القانون تيقول بانه النصراني او اليهودي او كذا وكذا الاخرين اللي بغى يتزوج مغربية عليه اولا يدخل الدين الاسلامي، والشروط ديال الدخول الدين الاسلامي عندنا ماشي واعرة، ماشي تندوزو الامتحان ديال الصلاة ونقول ما هو الشفع، ما هو الوتر، ما هو كذا، ما هو كذا. لا، تيجي امام العدول وتيشهد اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، وتيكونوا شهود جالسين معاه من العائلة ديالو او من العائلة ديال المراة او من الجيران ديالها، لان تيكون 12 شاهد. لما تيكونوا دوك الناس قضية في الذات تيقولوا سيدي راك سلمتي. وحنا تنشوفوا بعض المرات بعض الناس تيجيو للمسجد وتيدخلوا المسجد surtout نهار الجمعة، شحال من مرة حضرت ليه انا، والامام لما تيصلي الصلاة تيقول عباد الله، الله يعطيكم الصحة ما تخرجوا شيء، راه واحد نصراني بغى يسلم، عنده الديانة نصرانية، نصراني او مسيحي راه بغى يسلم. تيجلس داك السيد تيدير الشهادة، تيقول اللهم اسلم، الله اكبر الله اكبر الله اكبر، تيسلم. سهلة ماشي فيها مشكل. على اي هذاك السيد اتفق مع الام ديال البنت باش يتزوج بها. الام خبرت شي افراد من عائلتها، اخوتها وداك الشيء وهذا، تم الاتفاق على ان يتزوج بها شريطة ان يسلم، وتم اسلامه. اي لما جاو العدول مشاو لواحد الجامع تما في العروبية، ومشى معاهم ودخل وشهدوا قدام الناس، دار الشهادة قدام الناس، والناس قالوا لا اله الا الله محمد رسول الله، السيد رسول الله دخل الاسلام، ارى نتعشاو، ارى والماس، ارى كوكا لهاد الطابله، ارى هادي، تعشاو الناس، الله يجعل شي بركة. تزوج بها وبقى عايش معاها، بقى عايش معاها. ولكن داك السيد واحد الوقت داز عليها واحد العام ونص، بدا شوية تيعاملها بقسوه، تيعاملها. على اي حاجة تيسبها، على اي اقل حاجة تيشتمها، تتشكي لوالديها وتيقول لها غير صبري غير صبري دابا، ولا عيرك راه راجلك وراه كذا كذا. راه تتعرف حنا المغاربة او العرب ككل، حنا ديما بنتنا لاش كاتب الراجل دار لها ودار لها، اول هضره تنقولها لا غير صبري وجلسي في دارك، مالك اشنو وقع، مالك ياك واكله شاربه، وانت تردوا لها اللومه باش تبقى في دارها. حنا ما تنبغيوش بناتنا يرجعوا عندنا اذا طلقوا، حنا ما تنبغيوهمش يرجعوا عندنا، ما تنبغيوهمش يرجعوا عندنا، حنا ما نديرو لهم. شحال من عائلة بنتهم في الجحيم مع راجلها، ولكن هما تيخسروا عليها كلمة واحدة، واصبري مع راجلك. surtout هذا الدري تقول لها راك دابا درتي الولاد اش غديري، صبري، شتي فلانه شتي ديال راجلها حتى هي، وكون شتي انا اش داز عليا، وكون شتي فلان اش داز عليا، جلسي صبري مع راجلك. كانت مسكينه تبقى تصبر حياتها كلها وصبر مع واحد الراجل تيعذبها حياتها كلها، حياتها كلها حتى تموت. وكاينه مسكينه اللي ما تتصبرش وتطلق وما تترجع لجحيم اخر، surtout رجعت مع الدراري، تترجع الا جابت الاولاد ورجعت لدارهم، هذيك هو الجحيم اكثر من داكشي. اقل حاجة ديرها كون كنتي مرزنه وثابتة، كون جلستي مع راجلك، كون كنتي حامد الله كون جلستي مع راجلك، هذا تفرطتي وجايبه ولادك عليها ما طلق هو، عليها طلقك، تسالي طلقك. هادشي تتبقى فيه البنت مسكينه. هاد البنت كما قلنا كانت بدات تعايرها وبدات يسبها شوية شوية، بدات يضربها، اقل حاجة تيضربها، وتتجي لدارهم فيها ضربه من هنا وضربه من هنا وضربه من هنا. كان هو لما تجي لدارهم تيجي معاها، ما تمشيش بوحدها، تيجي معاها، ولكن مسكينه هي تيجي معاها ولا تتشكي قدامه، تتشكي لهم ها انت اش دار لي اش دار ليا. تيبقى هو تيعرف شوية العربية وتيبقى يدافع راسو، انا عطيتها الفلوس، انا الفلوس تديرها هذه ما تنعس، هذه تدير، تيغوت تيغمق عليهم هذا وذاك الغميق ديالهم، وتيكمي او تيقول نسيبهم tu fumes، خذ كارو، الاخر تيقول اش بغيتي كذا كذا. هما تيدافعوا عليه اكثر ما تيدافعوا عليها، ولا بغاو يدافعوا عليها معاه ما تيعرفوش كيفاش داك السيد يفهموه. والبنت عايشه في هذا الشيء هذا، صبري صبري وهي تحمل. لما حملت البنت ساقوا لها الخبر بان حملات، قال لها شوفي صبري وزيدي في الصبر، شتي دابا غادي تحملي وتولدي والله تيتبدل، والله ولدتي تيتبدل، واللي يبغي الدري ولا يبغي بنتو ها انت غتشوفي على فلانه شحال ضربت ديال تماره ها مع راجلها باش تزوجها، وما تهنى حتى ولدات ليه، عاد ولات عنده عزيزه. وانا عكس هذا الشيء هذا، انا تنقول وما تولدي تتعرفي راسك فين. شو قدام باب المحاكم هازين الدراري وجالسين ديك الكشه ديال الصوف وهازاه هكا قدام المحاكم. اليوم راه اليوم في هذا الزمان هذا ما تولديش تتعرفي فين غتخرجي معاه، جلسي واحد العامين هذا ولدي تشوف اش غتخرجي معاه. راه كاين شي وحده تتقول زعما نعطيه الدراري باش يتقال ونعطيه الدراري باش يتكتف، هو الدراري عاد تيجعلو عاد يطلع ليه الدم، لان ما كان غا هو وياها. تتقول ليه جيب معاك في الصباح الفطور، جيب معاك واحد الكوميره وجيب الزبدة واجي. من تيولي الدري تتقول ليه جيب معاك الكوميره وجيب معاك الزبدة وجيب حليب للدري وما تنساش les couches والدواء اللي عطاه الطبيب. تتولي هضره اخرى وكلام اخر، surtout الا كان المداخل قليله، تيبقى الراجل كان تيبقى يهضر مع هضره اخرى، او على les couches ما بقاوش ولا جبنا les couches هو البارح، او الحليب سلام، واش تاكلي مع ذاك الحليب ولا واش كان الحليب هذا فين هو كان الحليب؟ عاوتاني الدري مريض، انت طالقه الدري محطوط وتخرجي انت حاله فمك في التلفزيون. هنا فين تيوقعوا المشاكل، هنا كاين اللي تتولدي الولد الاول كله مشاكل وتبغي تقلب تزيد ليه الثاني باش تقول نتقلب الثاني باش ما نلقى كيدير. وكاين اللي تيسوق الثاني والثالث والرابع وتيطلق وتيعلق وتيزيد، ولا تيقول لها انا مشيت للحبس انا ما عنديش. وكاين اللي خدام وعطى الشواهد الطبية للقاضي يقول له سيدي ما خدامش انا غا جالس ونكر الشيء اللي عايشين فيه. ما تولد حتى نعرف راسي فين غنولد ومع من غنولد، واخا يكون موظف واخا يكون لاباس عليه، ماشي بحال النهار الاول تيخطبها هنا تيجي عندها للدار، لا لا انا مرتي تجلس في الدار، انا مرتي ما تخدمش الصراحة، انا راجل نجلس في الدار. غا تتولدي وتتأزم تيبقى يقول له خصك تدبر شي brique وانت واش بقى جالس عطي الدري لامك، لا ها هما تيدخلوا هنايا عند الشركة ديال البنات اللي تيدخلوا هنايا، ما كيما تخرج تعاونيني باش نبقى نموت بوحدي. تيفق العوج. هذيك البنت حملات. وبقاو ضرب، تيقول لها غير حملي، راه ها هي كرشها بانت شوية واحد 4 شهور، عاق بها بانها حملت، عرف بان اللي شجعوها ما دارهم، ولا تيناقش معاها، تيقول لها امك قال ديك المرة دابا تكون عندكم وليدات، وخوك تيقول لها دابا يكون عندكم وليدات، وانا تنقول لكم بعديني من الدراري، دابا شكون قال لك حملي؟ واش انا في هاد l'âge غاد نربي؟ واش انا كذا كذا؟ هو يخرج مع العنف بصح، وماشي غير العنف، قال لها ديك داركم ما تبقاش تمشي ليها، صافي، ما تبقاش تمشي عند داركم، صافي. صلاة على النبي. هذه من الحروب ديال المزوجين، شحال من واحد عاد توقع شي حاجة يقول لك ما تبقاش تمشي عند امك، ما تبقاش تمشي لداركم، صافي. ضرب، يتخاصم مع اختي، يقول مشيش عند داركم، يتصاب مع خوها، مشيش عند داركم، يتخاصم مع باها، مناقشه، تيمنع الدار، ما تبقاش تمشي للدار. بقات البنت تتصل مع دارهم بواحد التليفون، تهضر معاهم كي داير، لاباس، ما خلينيش نجي، راه كذا راه كذا، دابا خليوني معاه، دابا نشوف كي ندير، دابا نشوف كي ندير. هو مساكن ما بغيناش ترجع عندهم، فين غترجع؟ فين غترجع وهي حامله؟ غتقولوا غا صبري، غا جلسي، غا جلسي، غا جلسي. واحد النهار هو يدخل على غفلة ويلقى شاده التليفون تهضر، قال لها تهضر، قالت لي مع دارنا، قال بغيتي تفرقي عليك داركم، عرضك التليفون، عرضك التليفون، عرضك التليفون. هو شتك التليفون، هو يهرسو لها، الصلاة على النبي، قطع عليها دابا لا زيارة لدارهم ولا تليفون مع عائلتها، الصلاة على النبي، صافي. بقات البنت في واحد السجن مسجونه. كانت عندها واحد صاحبتها ساكنة حداهم، الدار على الدار، وهذيك العائلة اللي حداهم عندهم واحد الدار شوية عاليه، عندهم واحد السراجم تما ديالهم، ودوك السراجم تيقدروا يشوفوا الجرده ديال هذاك الاجنبي، ديال دار الاجنبي. وكانت صاحبتها، واحد صاحبتها هي اللي عندها تتحل السرجم وتتبقى تهضر هي وياها، تتذكر معها فاش ما تيكونش تما. قالت لها حيد لي هذا، وحيد لي التليفون، وحيد لي كذا، وحيد لي كذا. وقالت لها تتعاود لها الاخرى، تتقول لها راه ولا عيني ولا يسبني، شوفي قولي لامي، قولي لامي الا مشيتي عند، قولي لامي. ولات ديك البنت مسكينه تتمشي هي الوسيط ما بينها وبين العائلة ديال الاخرين ديال البنت، هي الوسيط، هي تمشي، هذاك هو اللي بان لها. ولكن ديك البنت كانت حاضيه راسها، عندهم واحد الدجاج ما تيبين شيء من برا، ولكن تتشوف لما تتشوفو جاي تتسد الدجاج، ولكن تبقى تشوفو ما يشوفهاش. خافت الا شافها يقول ما بقاش تخرجي، وسد عليها، سد عليها الباب. واحد النهار واحد المرأة تتعاود ليا، وهي وجدية من وجدة، تتعاود ليا كنت في الكوميسارية، قالت لي الحمد لله الرجال ما بقاوش حاكمين بحال بكري، بكري واجي تشوف شتي. قالت لي حنا في داري، قالت لي كانت داري هكا دايرة، وعندهم دوك القواص تيدوزو ما بين البيوت بحال دوك الدار البلديين، ولكن الوسط. قالت لي تقد مثلا طاحت الشتا تطيح داخل في واحد الجريدة صغيرة عندنا، تيقول لها ما لقاكش في الجرده. قالت لك بكري ما كانش يخليني حتى نخرج من ديك الجرده ونشوف السماء، تيقول لي سيري مع البيت البيت، يكون شي واحد ما عرف شي واحد غيكون داير في الطيارة ولا شي واحد يكون طاير غيشوفها من الفوق. قلت له واش غيخدم؟ قالت لك هكاك. تيقول لي لا ما تخرجيش تما. قالت لي وكان تيخرجني العيد كبير نمشي لدارنا حنا، قالت لك دوك الوجديات كانوا تيغطيو وجههم وداك الشيء، العيد كبير والعيد الصغير هادي فاش تمشي لدارهم، صلاة على النبي. إلا توحشوا دارهم هما يجيو عندها، ولكن بقانون، ما يجوش كل مرة، تا يقولوها ليه بخال اتفاق في شي مناسبة عاد يجيو عندهم. وقالت لي كنا وليدي ما تنشوفوش حتى السما، تيقول مع الحيط الحيط، إلا قطعت هكا تيقول لها فين تقطعي، إلا تقطعي هكا كنت تشوفي وهذا، وتيضربهم وتيضربها. أما تعاود ليا كان بكري واحد الحكام صارم، أن المرأة دوزت في تاريخها العذاب، المرأة دوزت وباقى في بعض الأماكن تدوز، باقي حقوقها ما خداتهمش كاملة باقي. حنا اليوم في المغرب عطينا الحقوق واحد المرأة كثيرة، الحقوق اللي خدات المرأة في المغرب، ولكن ما عارفينهمش للأسف، ما عارفينهمش للأسف، العيالات ما عارفينش. نعم اللي واعيات وقاريات عارفين، الاخرين مساكن ما عارفينش ما حقوقهم كاملة. اش عطى المغرب في الحكم ديال محمد السادس الله ينصرو، اش عطى المرأة حقوق المرأة، لا في القانون الجنائي ولا في المسطرة الجنائية ولا في الدستور اش عطاها. ولكن لسوء الحظ الإعلام ديالنا ما فسرش ليها مزيان، الإعلام هو المسؤول على هذا الشيء. القنوات ديالنا هاد 2000 قناة ما تدخلش في هاد المواضيع باش نفسروا للمرأة حقوقها على أكملها. الجمعيات ديالنا قليل. اللي تيدافعوا على حقوق المراة وتينبهوا بعض العيالات في اجتماعات وفي لقاءات وفي كذا وفي كذا وفي كذا، تيجلسوا وتلاقيهم ويهضر معاهم، ولكن غير في المدن، ما تيخرجوش للبوادي. المراة حقوقها، تعرف المراة حقوقها شويه، تعرف شنو. كون درنا واحد الحملات كبيرة في الاعلام، في كذا في كذا في كذا، واحد 30% من المقهورات والمظلومات غيفيقوا شوية ويقدروا ياخذوا حقوقهم ويقدروا يستغلوهم. حقوق ديال المراة عندنا مكتوب، كاينين ولكن مكتوبة كتابه، مكتوب مكتوبين للاسف. هذيك السيدة حكم عليها بالسجن، حيد ليها كما قلنا التليفون ومن عليها تمشي عند دارهم. شكون اللي غيحميها ويجي عندها؟ حتى شي حد. امها مسكينه تمشي تخدم وتقلب على المعيشة ديال خوها، خوها واحد شاب ما خصو صداع، خايفين تطلق وتجي للدار لان امها يلاه هزا خوتها اللي بقاو تما. ناس قبيلة اللي فيها كل واحد دخل سوق راسو، والناس الجبل شي بعيد من شي، قرية شي ثلاثة ديور مجموعين، اما شي بعيد من شي، كل واحد خاف دا في سوق راسو، حتى واحد ما غيدخل عنده يقول لاش ما خلاتها تجي عند والديها، ما والديها ما يجوش عندها، ما كذا ما كذا. والسيد منفخ مع راسو جالس ما تيدير حتى شي حاجة. هذيك البنت صاحبتها واحد النهار قالت لها شوفي غندبر لك واحد التليفون صغير، كما تنقولوا حنا غير عظم، تليفونات صغار. قالت لي غنجيب لك واحد التليفون صغير دوك اللي قدك، غنجيبو لك وهضري به مع امك. قالت لها واخا. جابت لها واحد التليفون ورماتو ليها وشداتو الاخرى. بقات الاخرى تتاكد منه بانه ما كاين شيء، تتهضر مع امها الو كذا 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 كذا. من تتبغي تشارجي التليفون تتكلف به ديك البنت، هي تمشي تشارجي ليها، هو محيد لها الفلوس، فلوس محيدهم ليها. واحد العين عندي خصني نعاود نشوفها، محيد ليها الفلوس. البنت مسكينه تشارجي لك صاحبتها، هي تتقي النهار بوحدها مع واحد caniche، واحد كليب صغيور معاها، وهذيك صاحبتها هي اللي كانت دبرات ليها عليه. نهار فاش كانت الامور مزيانه ولدات ليها واحد الكليبه وعطاتها واحد وليدها صغير caniche وبقى عندها. هذاك ال caniche هو الونيس ديالها، هو اللي تابعها، تيديها وتجيبها وكذا وكذا. وتعرف دوك الناس اللي عندهم، دوك الناس تيكونوا بوحدهم يشوفوا الوحدانية وتيكون عندهم كلب او قط. قلت هذوك الناس اللي مربين القطيط او هذا تلقاهم ولاو يهضروا معاهم، لان معاهم يهضروا. حنا عشنا في هادشي، شفنا ناس عنده عايش غير هو وكلب ولا عايش غير هو وقطه، وتلقى اجي دخلي حيدي من تما، سيري بنت الحرام اجي، تيبقاو يهضروا معاهم انه الفهم. من تدخل عندهم تتشوف قطة جات حداك تتقول حيدي من تما، تقول له ودي خليها خليها، لا راه داصره هذيك، راه باسله، انا تنعرفها، اجي هنا اجي عندي، دوزي دوزي دوز. تتونس معاه، وهي كانت تتونس مع الكلب ولا تهضر معاه وتتكلم معاه وتصوت عليه وكذا. هذه الشهادة ديال البنت اللي هي دبرت لي فيه واللي دبرتها في التليفون. تتقول مسكينه كانت نهار تقول له تهضر مع الكليب، تسمعها تتغوت عليه اجي هنا تلعبوا، ويجلس فوق رجليها تهزو، هذا عايشه معاه هو اللي عندها. الاخر بدوك تخرج فيه هو تيسرح مع صحابو، دوك اللي دار، دوك اللي تعرف معاهم، يمشي يشرب الكويسات والدنيا عنده هانيه هانيه. واحد المرة بقات تقول ديك صاحبتها، قالت لها اختي بغيت نهضر معاك في واحد القضية. قالت لها شنو؟ قالت لها انت هذا السيد هذا تشوف المعاملة ديالو غير تيكون في الجرده تيخدم وتيغني بوحدو ولا ديك التخربيق، راه حمق. قالت لها كيفاش؟ قالت لها راه مصوتي، كون شتي اش تيدير لداخل وكيفاش تيعاملني وشي في عيطي يبقى يدير من داخل، راه مصوتي في عقلو، راه مصوتي في عقلو. وراه تيمشي لل pharmacien، شفت واحد الكينه عنده، هذيك الكينه راه تيشربها عاد تيهدن. قالت لي راه مريض، مريض نفسانيا هذا السيد هذا، مريض نفسانيا. بعض المرات تيبقى يطرجوجو غير بوحدو، بعض المرات تيدير شي افعال. قالت لي انا خايفة منه هذا السيد هذا. قالت لي وغادي يوم على يوم تيتزاد، غادي يوم على يوم تيعواج وتيضحك بوحدو، وتيضحك بوحدو في البالكون، ويضحك بوحدو في الجرده ويرجع. قالت لي اخرى انا بعض المرات تلاحظ بعض الحركات ديالو ملي تيكون يخدم في الجرده تنشوفو غريبة. هذيك البنت رغم ذلك بقات تتصبرها وما تتبغيش توصل هاد الخبر الخايبة لامها. هاد البنت تقول راه بخير عليهم، راه لا باس، سلمت عليكم، سلمت على كذا، راه التليفون عندها دابا، راه ما يدير وراه ما يدير. واحد النهار دخل بشوية شم شي ريحه، يمكن بان عندها شي تليفون وتهضر مع شي حد ولا شي حاجة، شم ودخل بشوية، دخل بشوية تلقاها تتهضر مع دارهم. قال لها ارى ديك التليفون، خدا لها التليفون وكان الليل، خدا لها التليفون. وجبد واحد الحديدة عنده وغفلها باش ما تغوت شيء، وضربها للراس، ضربها لراسها وبقى تيضربها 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 حتى قتلها. قتلها وناض في ذاك الليل وجمعها، كانت لابسه مسكينه غير بيجامه ديالها، وجمعها في واحد الكاشه. بعد ما بعدا قبل ما يقتلها بقى تيحاسب على ذاك التليفون، شكون اللي عطاك هاد التليفون؟ شكون هاد الراجل اللي جا عندك عطاك هاد التليفون؟ شكون هذا اللي عطاك هاد التليفون؟ قول لي شكون. مسكينه بكثرة اللي خلعها، ومرة مرة يصيفط ليها بونيه، مرة مرة يصيفط لها الصفيق يشدها من شعرها، بقى عليها كذا ما كذا، دير ما هذا دير ما هذا. قالت لي انا رجع خويا ورماه ليا من الفوق، خويا ما بغاش تحرق ديك البنت. هو تيقول الضابطه القضائية تيقول هاد الهضرة ديالو عند الدرك الملكي. شدها قتلها ولواها في واحد التلميطه، ونط يحفر بشوية ديك الجرده، حفر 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 الارض رمل، حفر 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 ويدفنها. ديك الجرده عنده فيها ال gazon، حفرها حفر وردمها وقاد داك ال gazon مزيان، وصبح الصباح تيخدم بال gazon وداكشي، وجمع حويجاتها خباهم، خبا شي حوايج هنا وحوايج هنا وحوايج هنا. وطلع النهار، وصلت 2 ديال النهار، هو يمشي عند عائلتها. مشى عند عائلتها قال لهم قولوا لي واش هذه ما جاتش عندكم اليوم ولا؟ قالت لي لا ما جاتش. قال لي واه الصباح راه فطرت معايا، قالت لي انا غادي نمشي نشوف الوالدة ديالي. قلت له طلع لها ورجعي ما تعطليش. ايوا دابا 2 فين هي؟ قالت لي ما جاتش. قال لها كيفاش ما جاتش؟ قالت لي ما جاتش. قال لخوها اش هادشي هذا؟ قال لي يلاه عند الجدرميه. مشى عند الدرك الملكي، دخل عندهم، قال السلام عليكم. السلام، بخير صحة لاباس. اسيدي المراة ديالي انايا عايشه معايا في الدار، مشات عند عائلتها اليوم، فطرت معايا الصباح، مشات عند العائلة ديالها، مشات عند العائلة ديالها ما رجعتش. قالت لي انا غندير شي حوايج تما غنديهم نيت، انا غندوز مع هذا، هادي غندير لامي، هادي غنصبنها تما، هادي غندير لهادي، خليني ندوز معاهم هاد الصباح. قلت لها سيري، جمعت الحويجات داتهم في واحد الباليزه عندها وداتهم وما رجعتش. مشيت عند دارهم مع شي 2:30، قالت ما جاتش. انا قلت غنلقاها تما، ما جاتش. قال لك كيفاش هاد السيدة هربات؟ وقال لي ما الصراحة انا راه لقيت شي فلوس مشات ليا شي فلوس من الدار، كنت حاطها وعندي فيها ثقة، هزتها وزادت. وكيفاش واش مخاصم معاها ولا كذا؟ تنتخاصموا اسيدي، ماشي ما تنتخاصموش، تنتخاصموا حنايا. انا ما تتحشمش مني، تتغوت معايا، تتقول لي انت شارف، تتقول لي انت شيباني، انت اغتصبتيني، انت جيتي هجمتي عليا، اش بيني وبينك؟ قال لي عندنا ديما في هاد المشاكل هادي، هاد المشاكل. وتتقول لي طلقني، تنقول اش غنطلقك لان حامله سيدي، واش انا ولدي نطلقها ولدي يمشي يتكرفس زناقي ويمشي يدير ويدير. هكا كان تيهضر السيد المحضر ديالو الاول تيقول فيها هاد الهضرة هادي. صيفط عند عائلتها، نعم دات معها حوايج ودات باليستها، نعم سرقت ليا شي فلوس هزتهم، انا مش تنخلي ديال فلوس ولكن دات ليا فلوس بزاف خليتهم تما في الدار. نعم هاد السيدة هادي عندي معها بعض المشاكل والخلافات لما تزوجات، ربما وحم ولا شي حاجة مابقاش تحملني ولا تتعاير معايا وتقول لي طلقني وكذا وكذا، ولكن ذاك النهار ما وقع حتى حاجة، فطرنا عاديين وخرجات. الدرك الملكي داروا لي البحث ديالو، بحثوا معاه، داروا لي المحضر ديالو، وقال لي سير سيدي جيب لي واحد التصويره ديالها، جابوا التصويره ديالها، داروا مذكره بحث لفائدة العائلة، ان العائلة ديالها تتقلب عليها ورجعت تقلب عليها، والامور هنات. هو بقى غادي يجي عند دارهم وتيسول، دق حتى على ديك البنت صاحبتها، مشاو عندها حتى الدار سولها، قالت لي سيدي انا ما قلت لي لا غنسافر لا والو، ما قالت لي غنمشي عند امي لا والو، ولكن هذا شحال ما خلاش نمشي عند امها، راه مانع عليها تمشي عند امها. هاد الهضرة تقولها الام، تقول سيدي هاد السيد هذا مانع البنت تجي عندي. لا سيدي انا لقيت عندها ارقام ديال التليفون ديال الرجال، حيت لا التليفون رجعتو رميتهم صافي. بعض المرات سمعتك بحال تهضر مع راجل، قلت لها ما تمشيش لداركم، ما هذا surtout من الحملات تجلسي في داركم، حيت لا التليفون، صلاة على النبي. عجيب. ده الشهر الاول، ده الشهر الثاني، 20 يوم في الشهر الثاني. واحد النهار ديك البنت من موالفه تجلس على كرسي وتتشوف الجرده ديال هادوك، جات داك البالكو عندهم مغطي بالدجاج، مولفه تجلس تتشوف ديك البانوراما ديك الطبيعة كاملة، وتتدخل تشوف في الجرده. شافت الكلب، داك ال caniche الصغيور، داك الكلب، تينبح، يا ربي تيحفر في واحد الجهه، تيحفر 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 بزاف، تيحفر وهي تتشوف فيه. شوية شوية بان له هو خرج، شاف هاد الجي وهاد الجي، تيصحاب ليه حتى واحد ما تيشوف فيه. ومن حسن الحظ داك البالكون عارف بانه هذاك البالكون، حيت هو ما تيبين ليه والو، تيصحاب حتى الليل داخل ما تيبان ليه والو الا لا كان محلول، وديك السيدة ما تتحلوش الا كان هو غابر، عاد تهضر معاها. مسدود، دار هكواك مشى، والكلب تيحفر. هو يمشي يجيب، ربط داك الكلب حدا واحد الشجره، ومشى جاب واحد البانغو كبير وضرب الكلب راسو، وبقى تيضرب وتيضرب وتيضرب وتقتلو. والبنت تتشوف فيه اش تيدير، تتشوف فيه. وهز الكلب وجاب واحد الباله وهز الكلب كل دمايات وحفر ليه وغطاه تما ودخلو وردم عليه وردم عليه، وبقى تيهز شوية ال gazon وتيردو في ديك البلاصه، تيهز ال gazon وتيردو في البلاصه، ورجع للبلاصه اللي كان تيحفر فيها الكلب ورد الرمل برجليه، بقى تيقادها وبقى تيقاد فيها ال gazon اللي حيد الكلب، بقى تيقادو تيقادو تيدخلو بحال تيصاوبو. وجاب واحد الكرسي وجلس وبقى تيكمي وتيشوف في الكلب، ومرة مرة تيدير فو، حاشاكم، وتيتفلج هاد الكلب، فو، تيغوت فو، يا لطيف كذا، وتينوض وتيمشي لديك الجهة فين حفر الكلب وتيبقى يقادها برجليه، تيقادها وتيكحز منها، يبقى يشوف وتيجي يقادها. البنت شاف داك الفعلة ديال هذا قتل الكلب، bien sûr بنت تخلعات تخلعات، قالت هذا مسوطي بصح، هذا حمق بصح. وسمعات وشافتو تيهضر وتيدير في الارض وتيهضر وتيغوت تيغوت تيهضر مع الارض. عرفت، مرة تيمشي حدا الكلب، مرة تيرجع لهاد الجي فين كان تيحفر الكلب. البنت خدا الشك، لبست جلابتها، مشات عند مات البنت، بقات هي وخوها، عيطت لواحد عمها والعائله، قالت لهم شوفوا ان داك السيد، البنت قالت لي بانه حمق وكانت تقولها لي ديما، وراه مسطي ومسخوط، راه شفتو بعيني قتل الكلب، شفتو بعيني دفنو داك ال caniche ديالها دفنو، لان شافو تيحفر في واحد الجهة وديك الجهة شتو ردمها وقادها بصباطو وخدام ترد ال gazon كيما كان. انا نقول لكم واحد القضيه، يقولوا هادشي للجدرميه، ياك ما البنت مدفونة تما. مشاو داروا عند الدرك الملكي، قال لهم ودي بنتنا رجع دار شكاية وجا معها الاخ ديالها وهذا شقه شقه، ولكن واحد الشهادة شافتو اش تيدير اش تيدير. الدرك الملكي استدعاو البنت، استدعاوها وجابوها، قال لها عاودي اش قلتي؟ قالت يا سيدي انا شفت هاد السيد هاش دار هاش دار هاش دار هاش دار هاش دار، ومراتو اللي مشات انا تنظر ما مشاتش يا سيدي، هذيك البنت راه ما تمشيش، راه ما تمشيش، راس النهار وسولتوني قلت لك ما عندها فين تمشي، نعجب هذيك البنت فين مشات. وانا شكيت ومشيت قلت لهاد الناس. جاو الدرك الملكي لعندو لدارو، السلام عليكم، السلام بخير. قال له ودي مراتك ما لقيتيهاش؟ قال لهم لا. ما اتصلتش بك؟ قال لهم لا ما اتصلتش بيا. ما شاكش في شي بلاصة بان مشات ليها من بعد هاد الشهر و20 يوم؟ قال لهم لا ما شاكش، ما كاينش، ما عرفتهاش فين تمشي، خصكم تسولوا عائلتها. راه هي قالت لي انا بغيت نطلق ما بغيت نطلق وزادت، ولكن نهار هاد السيدة خرجت من عندك ما مشاش لدارهم، حتى لا بغات تطلق منك وبغات تمشي لمدينة اخرى وبغات تمشي مع شي حد اخر غات aviser دارهم، غتقول لدارهم هذا واحد دركي هو اللي كان تيدير هذا البحث، هو اللي صوب المسطره. تيشكروا واحد الدركي اخر كان تيخدم معاه، هو اللي قال لي، قال لي معلم شدو من ال départ هو تيبحث معاه، قال لي كون كانت هاد البنت غادا تبغي تطلق منك وغتهزك فلوسك وغتهرب، غتمشي اولا تعلم دارهم، ما يمكنش ما تعلمش دارهم، غتزيد مع واحد كاع تمشي معاه تقول شوفوا انا ما بقيتش مع هذاك، الله يهنيكم ما تخلعوش عليا. داك الدركي هذيك المنطقة تلبسو غير الجلب، قال لي حوايج هادو، قال لي حوايج هادو صبابطها، قال لي ايه صبابطها، جاب صبابطها حطهم وشدات معاها، شدات معاها شي حوايج اخرين. شحال من جلابه هنايا؟ ثلاثة جلال، عندها ثلاثة جلال. صافي عيطوا على امها وعيطوا على صاحبتها ودخلوها. هادشي بعد اتصال بالسيد الوكيل العام واشعاره بذلك، ولا هادشي تيدخل ضمن المسطره الجارية بالاعمال اللي تتم ضباط الشرطة القضائية، علموا باش يعمقوا البحث مع ذاك السيد بعد ما وراو المحضر ديال الشاهده اش تقول كذا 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 كذا. حطوا دوك الجلالب ديالها، حطوهم هكا في الارض، حطوا صبابطها، حطوا داكشي، وقالوا لما شوفي شي جلابه راه خاصه. قالت لهم هذه هي الجلابه، شي صباط، قالت لها هادو صبابطها. ما عندهاش مسكينه، عندها جوج صبيبطات، عندها الصنداله وعندها هادي، هادو ما جلبه. قال لك البنت هادو الجلبه، قالت لها هادوك ما الجلبه. قال لي هاد البنت اللي خرجت باش خرجت؟ قال انا شريت لها واحد الجلابه اخيرا، شريت لها جلابه اخيرا شريت لها جلابه، شريت لها صباط، عين بيهم مشات بيهم جداد، كانت تتسناك تشري لها باش تمشي. انا شريت لها جلابه وشريت لها، كيدير له الجلابه، شريتي لها، كيدير له الجلابه، جلابه خديت لها جلابه قويه، خديت لها صباط. جبتيهم لها ولا مشات تقدات معاك؟ لا مشات، مشينا هزات جلابه جابتها، عاد من هزات جلابه، عاد من مشات باش شريت جلابه. قال ما بقاتش العقل. انا حنا مشينا للمدينه، مشينا للقصاريه، وعندوك القصاريه تورينا شي واحد تما بيع على جلابه. قال لا بقاتش العقل، كيفاش نعقل انايا؟ انا بقيت انا برا وهي دخلت تتقدى. واخا دوزاتك هادي، اجي نحفروا هاد الجرده. حفروا الجرده الوقت اللي بغاو يحفروا الجرده في البلاصة فين نعتت لهم البنت، بغا يحفروا الجرده، جابوا الباله ديك البنت، سولها داك الجدارمي قال لها واش حفروا ديك الباله؟ قالت لي ايه هذيك الباله باش حفروا. شد ديك الباله، شاف فيها داك ال gendarme، تلقى في la manche ديالها هنايا الدم. قال لهم خليو هاد الباله، عطونا باله اخرى، خليو هاد الباله محجوز، خليوها هنايا. حفروا باله اخرى، تلقاو الكلب، الكلب من جبدوه راسو مطحون. قال لي الكلب مالو؟ قال لي مرض ومات. كيفاش وراسو؟ قال لي انا مشتو تيتعذب قتلتو، شو ما بغيتوش يتعذب وقتلتو، قتلتيه بالسلسلة في عنقو. اي كان شاد الكلب بالسلسلة وعطاه السلسلة في عنقو، لانه هو من حزبو مع الشجرة وضربو قتلو، شدو من ديك السلسلة ودفنوه، بقات السلسلة في عنقو، ما حيدتي ليه حتى السلسلة وراسو مهرس. وبهاد الباله هزيتيه درتيه هنا، هاي باقي فيها الدم كان محجوز. انا حفروا هاد الجهة هادي، بدا تيحفروا ديك الجهة، قال لهم انا تحفروا لي داري وتخسروا لي الجرده ديالي، بقى تيغوت bon ديروا اللي بغيتو، انا الله يهديكم. شدوا من حبس محمد، بس هذاك الدركي شاف الحالة ديالو، حيت الهيجان اللي بغى يدير وبغى يخلق لهم واحد البلبلة في عين المكان، قال لي ديروا لي القطينه كما تيقولوا الناس ديال الشمال، ديروا لي ال menottes، ال menottes، ديروا لي ال menottes. كتفوه وبقاو تيحفروا وما يلقاو الجثة ديال البنية مسكينه مضروبة للراس كيما مضروب الكلب، تيمشي directement الراس. ايوا قال لي الكلب مرض ومات، وهذه مرضت وماتت، هذه كي وقع لها؟ هي مدفونة هنايا. قال لي لقيت عندها portable، ولقاو ال portable ديالها مهرس، اللي عطاتها البنت لقاوه مهرس مرمي فوقها. ايوا قال له ال portable هنا، قال له هذاك ال portable هو صبر الصداع، تهضر به مع الناس، تهضر مع الرجال، وتدير ليا بغى يدخلها في جريمة الشرف. قال لي شتي la puce هذه اللي لقينا، عاد قلنا معاهم هضرات، وهاد la puce فيها غمها وعائلتها دابا تشوف، وداك الشيء اللي لقاو la puce فيها تهضر مع امها وعائلتها باش ما يدوش من ديك الطريق ديال الجريمة ديال الشرف، كان عنده تخفيف وكذا وكذا. هو راه فكار، تعلم مع 13 عام، تعلم شي شوية ديال القانون. شدوه داوه المحكمة، اعتراف تام، القاتل هو اللي قاتل، حكموا عليه بالمؤبد. الغريب بأنه لما كان عند الدرك الملكي الوقت اللي تيصابوا المسطره بدا تيعاود la scène كيما دارها، جبتها دخلتها قلت ليها شت هذا فعلت تراك تراك ديت الكلب، لقيتو تيحفر درت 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 شوية دخل مع هو تبين لهم بانه شوية مخلخل في عقله. قالوا لك انت جيتي تعيش في المغرب، جيتي للسلام وجيتي للسلم، كنتي تلقى في فرنسا وتدير دير هذه الجريمة، دارت عندكم تما. انا جيت للراحة وجيت بلاش، انا درتها، درت وحده بحالها في فرنسا، انا بحال هذه بحال الجريمة، وحده كانت عايشه معايا وقتلتها في فرنسا. قتلتها لما قتلتها بهذه الطريقة، ودفنتها تما في واحد الجرده في فرنسا. علاش قال هذه الكلمه؟ علاش قال الاعتراف؟ تيصحاب راسو غادي يمشي يديوه لفرنسا، غيجيو يديوه باش يدوز حبس فرنسا. قال لهم انا قتلت وحده في فرنسا وانا تنعترف، وتتصل معاهم وتسولهم وقول لهم مشى العنوان واش غيلقاوها ولا لا. انا خصكم دابا تعطوني البوليس الفرنسي هما يدوني فرنسا. تم اتصال بعد ما قدموه للمحكمه، تم اتصال مع السلطات الفرنسيه ومع par انتربول البوليس الدولي. تم اتصال وتاكد فعلا بان المعني بالامر قاتل وحده، ولقاو الجثه ديالها ولا تعظم في بلاصه فين كان ساكن قبل في واحد le village في واحد الجرده. وجاو جوج ناس يمثلوا الانتربول، تيمثلوا البوليس الفرنسي على حسب الانتربول. جاو تما جوج ناس وجاو لعين المكان وعاودوا رجعوا معاه البحث وعاودوا داو ليه المسطره ديالو ديال تصنتوا ليه، واكدوا للبوليس ديالنا بان فعلا فايت قاتل وحده بهذه الطريقه هذه. وقال لهم واحد البوليسي كما قال ذاك ال gendarme، قال لهم ودي لا يستبعد بان هذا السيد مصاب بخلل عقلي. بالنسبه لهم هما مصاب بخلل عقلي، كون مشى تما غادي يدوزوا عليه في حمق بديك الطريقه اللي تيدوزوا في اوروبا. مع ان الحمق هو اللي ما تيديرش، تيخططش. الحمق الا غنسميه حمق ما تيخططش. الحمق بغى يقتل شي واحد ما دار ليه والو، ما بينه وبين حتى شي حاجه، ما دار حتى شي حاجه، تعطيه الطن تعطيه الراس، هذا حمق ما عنده حتى شي علاقه به. اما الواحد من تيولي يخطط ويصوب ويقاد ويحفر السيده ويدفنها ويقتل الكلب ويدير داك الحماق ديالو غيزيدو في راسو. هذا كاع ما تيجيش الناس يعطيو كينا النعاس ولا تيكون معصب تيعطيو كينا باش يترخاو ولا كذا وكذا. اما الجريمه تيكون فيها تخطيط ومصاوبه ومقاده تيمشي للحبس. القانون ديالنا هنا في المغرب هو اللي كاين، خاص المجرم، خاص واحد الحمق هو اللي غادي في الطريق غادي تيجري ويحزر ويضرب مرا كاع ما تعرفو يقتلها ولا شي حاجه هاكا، قتل مجاني في الطريق نقدروا نقولوا حمق، تعتقل ويمشي يدوز الحبس ديالو في المستشفى ديال الامراض العقليه، يبقى تما. ماشي غنقول حمق اخويا سير الله يعاوننا ويعاونك. بعض الناس تنقولها انا ديما، بعض المره شي واحد تيمشي يداوي تياخذ دواء، عنده مرض نفساني او عنده مرض عقلي وتياخذ دواء، وضرب تيبقى يقولوا بغى يدابزوا مع شي حد ويتخاصموا معاه، تيقول له والله تنطلقوا عليه البشير راه والو حمق راه بوراقيه، يخرج يضرب فيه جنويه ما عنده ما يدي منه، وتلقي البشير والله تيمشي يشطحوا يضربوا بالمؤبد. ولما اعترف بديك النصراني اللي قتل وصابوا لي المحضر ديالو، ماشي يقول لك ديو معاكم، قال له دوز اخويا تحكم عندنا هنايا تدوز واحد الوقت وتعطوك اليوم بقيتي حي وتحكم المؤبد. هاد البنت مسكينه اش دوزت من حياتها، اش دوزت هاد البنت؟ حنا ما نقولش اش دوزتي اجنبي، انا عايش في المغرب ودوزت 13 عام في المغرب وهذا هذا. انا تنقول مسكينه بحال هاد البنات بزاف عندنا كثر. الراجل ديال المراه سجينه الان، كاينين رجال سجين، كاين الناس اللي باقي الان الا بغى يخرج مرته يدها عند عائلتها حتى شي مناسبه عاد تمشي عند عائلتها، باقي ماشي هاد الشباب عندنا ديال اليوم الحمد لله، هادوك الشيبانيين بحالي انا وداك الشيء باقي فيهم داك الشيء، ما يخرجها حتى العيد، هادي يدي عند دارهم يديها ويجيبها، باقيين وموجودين لا في الجبل ولا في الريف ولا حتى في المدن، باقي الناس ديال المراه دايرين عليها مزيرينها. واحد السيد قال لي واحد المره، والسي عبد القادر وتتعطي الاهميه العيالات بزاف، تنصرهم ولا تنبين حقوقهم، تنصرهم. وهذاك اللي انت صافي باينه فيك انت، باينه فيك انت شد شي مرا تما ديال لها جمل عطشان وجمل جيعان، باينه فيك. قال لي لا الحمد لله جيت شوف كيفاش عايش معاها، كيفاش اش تدافعوا عليهم. واللي تيقول تعطي العيالات الحق ما تعطيش الرجال ما تعطيش، انا تنهضر مع الناس، انا غير تنوعي. اما الناس اللي هما عارفين مثقفين واعيين وسوي، الراجل سوي وعارف اش تيدير، ما عندوش المشكل ديال المراه الراجل المراه الراجل كذا كذا كذا. المراه شوف فيها مراتك وشوف فيها en même temps اختك وشوف فيها امك وشوف فيها وشوف فيها شوف فيها شوف فيها، شوف اختك وشوف بنت اختك وشوف عائلتك بان يوقع عليها هادشي، بقى تشوف ديما البرانيه البرانيه البرانيه. نتمنى من الله هاد علاش اسمح لي ما كملتش لكم الهضره، علاش هاد البنت شوف مسكينه منين داز، شوف منين داز دارهم، تيقول لها ما تجيش، راجل شاده في الحبس تتشكي جلسي في دارك، اش بغيتي دير في دارك؟ تنقول لك بعض المرات هي مع الدار معذبه، مع الراجل معذبه، وهما تجي لدارهم تلقاوها. واش غادي تجلسي ديري؟ بغيتي تطلقي؟ بغيتي تطلقي.